السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدتي أنساتي سادتي. أهلا بكم في حلقة جديدة مع أهلاوي أمريكاني. بنبتدي بالحلقة دي بقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ليه أنا جبت الآية دي وذكرتها لحضراتكم؟ لأن النادي الأهلي بيمر بيه اليومين دول، ودايما بيمر بيه يعني على مرور السنين اللي فاتت. يهد جبل. عندك دولة يعني أو حكومة أو ناس في الدولة أو ناس في الحكومة همها الأول والأخير إنهم يهدوا الحاجة الوحيدة المشعة المضيئة في البلد دي، المؤسسة الوحيدة المضيئة والناجحة بيحاربوها. و يعني الطريقة اللي هم بيتعاملوا بيها أو بيشتغلوا بيها طريقة صهاينة، والله طريقة صهاينة. يعني أنا مش فاهم الناس دي شغالين معاهم ولا تعلموا منهم ولا هم نفسهم صهاينة، أنا مش فاهم. طيب أنت بعت جواب للاتحاد الكوسة تقول له لازم تجيب حكام دوليين أو حكام أجانب لماتش الأهلي والزمالك لمراعاة التكافؤ الفرص والنزاهة التحكيمية. يعني أنت ضمنيا معترف إن حكام مصر لا عندهم شرف ولا عندهم ذمة ولا عندهم أخلاق ولا عندهم محايدة، مش كده؟ طيب يوم الاتحاد البايظ الملوث ما يعملش الحكاية دي، يقوم النادي الأهلي ما يروحش علشان طلبه ما تحققش، تقوم انت مطلع او عايز تطلع عقوبات علشان النادي الأهلي ما لعبش، لأن الشرط اللي قدمه النادي الأهلي للعب الماتش ما تحققش، وده أهم شرط على فكرة. وضمنيا الرابطة دي يعني معترفة بأن الناس ده يعني مفيش حيادية، مفيش أمانة، مفيش شرف عند الحكام المصريين. تقوم انت بعد انت ما تعمل ده كله وتشوف ده كله حصل عايز تعاقب الأهلي؟ ده ايه انفصام الشخصية ده ايه السكيزوفرينيا اللي عندكم دي؟ انا لو منك كنت انضم للنادي الأهلي حربا مع الاتحاد البايظ ده، الاتحاد المعفن ده. تطلع عقوبات على نادي انت بتقول لو لعب الماتش مش هيتلقى العدل، مش هيبقى في عدل وفي تربص، تقوم انت تطلع عليه عقوبات؟ يا اخي ده انت معفن قوي. ده ايه القرف ده؟ انتوا بتتصرفوا ازاي؟ يعني انا مش فاهم عقلياتكم دي جايه منين. انتوا يعني انا مش فاهم العقليات الوسخه دي جايه منين. تطلع عقوبات ليه اذا كان هو ما فيش يعني الحاجه اللي المفروض انها تحصل ما حصلتش؟ الرابطه دي اساسا وجودها غير قانوني، يعني اي قرار بيصدر منها مفروض انه يبقاش فيه ما يعملش بيه، لا قرارات ولا عقوبات ولا تنظيم لدوريات او تنظيم لمسابقات او اي حاجه. وجودها غير قانوني اساسا. انت قابل منها اي يعني حاجه ازاي؟ انت المفروض تطعن في اول حاجه تعملها
ده اول حاجه لازم تعملها بعد المشكله دي ما تحصل، انك تطعن في قانونيه اللجنه دي وتسحب الثقه مش منها هي بقى، لان اساسا هي المفروض ما تبقاش موجوده اللجنه دي او الرابطه دي، لكن ما كده خدوها عنوه يعني بالدراع، قاعدين على قلبكم الطالون زي ما بيقولوا. انما اللي ينسحب الثقه منه بقى مش الرابطه دي، لا، الاتحاد البايظ ده هو ده اللي ينسحب الثقه منه، ورفض التعاون معاه. مش هتحضر لو الاهلي يعني انسحب او عوقب، مش انا عارف انه مش هنحضر، مش حد هيتفرج على حاجه، وهم خايفين من دي. بالك لو الزمالك او اي فرقه تانية يقول انسحب ولا حاجه، انما احنا اللي شايلين الدوري ده على كتافنا، والرعاة جايين علشان احنا. ده في رعاة كانوا مع نادي الزمالك وزملكاويه من سنين فاتوا، وبطلوا ان هم يبقوا رعاة للزمالك عشان خايفين من مقاطعة جماهير النادي الاهلي لمنتجاتهم. انت هتقول لي ايه؟ الوزير اخرق صبعي، الوزير اللي بيقول ان انا عندي مش عارف كنت بشتغل، طالع بقى بيحسوك ويحليط للزمالك والنادي والاهلي. بيقول لك انا اصلا جبت حتى خدت رساله الدكتوراه بتاعتي من اوتاوا من كندا هنا. طب واحنا مالنا؟ وال عندي في البتاع ده هو في السويس اصلا عندي املاك وعندي مش عارف ايه ورستها. طب واحنا مالنا؟ واشمعنى التوقيت ده اللي انت طالع فيه في توقيت الازمه المنيله ب60 نيله دي انت طالع تتكلم عن حاجه تانية خالص مش في دماغ اي حد؟ انت يا عبيط يالا. انا مش فاهم ادوا شهاده الدكتوراه دي ازاي؟ دكتوراه في ايه؟ يخرب بيتك. سايب كل المصايب اللي بتحصل دي وطالع تتكلم على حاجه اتقالت من 2-3 قالها عليك مرتضى منصور. وعلى فكره انا ما بحبش مرتضى منصور، انا مش من انصاره يعني، بس هو لما بيقول حاجه بيبقى عنده معلومات، يعني هو عنده حاجه ماسك عليه حاجه، يبقى في حاجه حصلت الله اعلم هي ايه. انا ما اقدرش اخش بقى في ضمير مرتضى او ضمير الزفت ده النيله اللي اسمه اشرف ده. انا بقول لك ايه، يعني الناس اللي في مصر دول يعني يعني غرباء جدا وبينرفزوني، اللي بيطلعوا على اليوتيوب ده يقول لك ايه سياده الوزير ومعالي ايه وزفت ايه وسياده ايه، ده مش عايز اشتم. الراجل ده يعني مش محترم، بتحترموه ازاي؟ الراجل ده كان المفروض يترفد من سنين، بس اللي فوقه انيل منه. ولك سياده الوزير، سياده ايه ونيله ايه؟ سياده ايه ونيله ايه؟ ده سايب الدنيا تعك وتضرب تقلب وطالع يتكلم في حاجه ما حدش حتى بيفكر فيها من سنين. الله يخرب بيت الغباء. لو كان الغباء رجلا لقتلته. حاجة غريبة حصلت في النادي الأهلي. بعض أعضاء مجلس إدارة النادي الأهلي كانوا بيكلموا الكابتن الخطيب علشان يثنوه أو يرجعوه عن قراراته. ازاي دي؟ ازاي؟ هو جالكوا تليفون من فوق؟ ازاي انتوا عايزين تخلوا الراجل ده بعد كل اللي هو عمله وتصداله وراجل عيان وصاحب عيا وممنوع الدكاتره مانعينه ان هو يبقى تحت ضغط، وانت بدل ما تبقى واقف معاه واقف جنبه
بتحاول ان انت تخليه يتراجع عن قراراته. ايه خلاص مش عايزين تكسبوا الدوري؟ عايزين تخسروا ال6 نقاط بالضلال؟ خلي عندكم دم. والله ما عندكم، والله ما عندكم دم، والله ما عندكم دم. عايزين تنقطوا الراجل. انا عايز افهم ليه الناس بتتهافت على المناصب دي مع انها مناصب يعني تطوعية. يعني ما فيش فلوس، يعني ما فيش فلوس ظاهرة، بس يعني بيتعاركوا ان هم يبقوا في المناصب دي. ليه؟ قول لي انت ليه يا حضراتكم، تقولوا لي ليه. واد زي الواد اللهبل اللي اسمه احمد مفاخد ده، اللي بهدلها، اللي بوظها وقعد وخربها وقعد على تلها من 3-4 سنين ولا من سنتين، يعني من حاجه 6 سنين كده 7 سنين، اهو راجع لنا تاني عامل زي فرقع لوز، عامل زي الدم اللي مش عارفين نخلص منه، تفقعه ويطلع لك تاني. هو الواد ده عايز ايه؟ الواد الاهبل اللي اسمه احمد مفاخد عايز ايه؟ انت عايز ايه يالا؟ انت جاي ليه؟ مش هنخلص منك؟ انت عايز تكسب بيراميدز الدوري ليه؟ ليه؟ بتاخد كام؟ او هتاخد كام؟ خلي بالك الراشي والمرتشي في النار، مش كده؟ ولا نسيت؟ بقول لك انا اهلاوي حتى النخاع يا اخي، تنايل جاتك 60 نيله، مش عايزين اهلاويتك يا اخي. خلي عندك دم، خلي عندك دم، خلي عندك شويه شرف، شويه ذمه. جاي تبوظ المسابقه لصالح نادي او نادي الزمالك او نادي بيراميدز ليه؟ اهلاوي ازاي انت وانت بتعمل كده؟ تبقى اهلاوي ازاي؟ يبقى انت كذاب في اصل وشك. هو ابو ريحه عايز ايه؟ انت عايز ايه يا ابني؟ انت جاي للاتحاد المصري ليه؟ انت كنت في الاتحاد الدولي والاتحاد الافريقي، عايز تترأس الاتحاد المصري بعد ما بوظته من 8 سنين، عايز ترجع، يعني رجعت ليه؟ اهي شغلانه وخلاص. وبعدين حطوا رفعوا سن التقاعد عشان انت تفضل موجود. انت ايه يا ابني؟ انت هتاخدها معاك؟ يعني هتاخد المنصب ده معاك؟ ما هو لو بقي لغيرك ما كانش وصل لك. يا ابني روح تقاعد وتتنايل على عين اللي خلفوك وسيبنا في حالنا. ما كفايه عك بقى، ما كفايه عك بقى، الله يخرب بيوتكم. البلد باظت. الله، فين رئيس الجمهوريه يا جدعان؟ فين الرئيس؟ الله، فين رئيس الوزراء البيه نايم العودانو ده؟ راح فين؟ سايب العك كده ليه؟ وكل ما يحصل تعديل وزاري يسيب الضفدعه ده قاعد زي البروطه، قاعد لنا كده على قلوبنا، اللي اسمه اخرق صبعي ده. ليه؟ هو ما فيش خلاص وزراء في مصر وكل لازم يبقى زملكاوي؟ ليه زملكاوي؟ رئيس اللجنه الاولمبيه مش عارف اسمه ياسر ايه، ياسر ياسين ولا مش عارف ياسين ياسر، برضه زملكاوي. الله، ليه يا ابني؟ والمصيبه بقى ان لما يجي اهلاوي يتعين يبقى بقى عايز يثبت ان هو ايه، مش مع يعني محايد، فبدل يبقى ما يبقى محايد لا يجي على الاهلي. دي انا لاحظتها على فكره. يعني لما يعينوا اهلاوي ما بيبقاش يعني داخل يحافظ على مصالح النادي الاهلي، لا، بيبقى داخل عايز يعمل فيها محايد. يقوم بقى عشان يعمل فيها محايد ما يبقاش محايد بقى، لا ده يجي على النادي الاهلي. كل ده ليه؟ عشان الكرسي؟ عشان يسيبوك في محل في مركزك، في وظيفتك؟
ده يا أخي وبيقول لك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وفي السماء، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وفي السماء رزقكم وما توعدون. لا رئيس الجمهورية ولا رئيس الوزراء ولا وزير الشباب والزفت الطين اللي على دماغه ولا أي حد بيرزقك غير ربك. أنتوا خلاص فقدتوا الإيمان بالله. سبحان الله. فعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. أنتوا بس مسلمين بس، ما فيش عندكم إيمان خالص. ما هو لو في عندك إيمان وعارف إنك هيجي يوم تقابل ربنا ما كنتش تعمل اللي بتعمله ده. ولا واحد فيكم يا صرم، ولا واحد فيكم كان يعمل اللي بيعمله ده. لما تشوف بقى ملك الموت وبصرك اليوم حديد، يبقى سلم لي بقى على سبحان الله يا أخي، سبحان الله. نسيتوا الله، ربنا نسيتوه ده خالص. ايه اللي بتعملوه ده؟ وبقول لك تخطيط صهاينة، والله تخطيط صهاينة. ده يعني ايه؟ ده في حد بيقول، ناس بتقول يعني الجاليه العبرانيه اللي في مصر بيقول لك احنا في ناس مننا غيروا اساميهم لاسامي اسلاميه وغيروا ديانتهم عشان يقدروا يندمجوا في المجتمع المصري. طب انا ايش عرفني ان دول مسلمين؟ انت ايش عرفك ان دول مسلمين؟ لأن أعمالهم مش أعمال مسلمين. سيدنا موسى مرة بيقول لربنا، بيقول لبني إسرائيل، بيقول لهم سيأتي عليكم زمان تحاربون فيه قوما وستنتصرون عليهم ولكن اعلموا أنكم يومئذ لن تكونوا مؤمنين بل ستكونون فاسدين ومفسدين ولكنهم سيكونون أكثر منكم فسادا. تخيلوا دي بقى، أفسد منظومة رياضية وإعلامية في العالم في الدنيا دلوقتي هي المنظومة المصرية، هي المنظومة المصرية. لما يطلع الواد اللي اسمه أبو سحتوت ده وعايز يبيع للناس إن النادي الأهلي ما عندوش المركز القوي، المركز بيقولوا ايه، المركز القانوني القوي ان هو يعمل الحكايه. طب وانت مالك؟ عرفك؟ انت عرفك؟ طب وانت مالك النادي الاهلي ما عندوش ولا عنده؟ انت مالك؟ انت عرفك باللوائح؟ انت تقعد كده زي البروطه تسكت خالص؟ انت اللي اداك اساسا شهاده اعلاميه عايز ضرب الجزمه زيك. انت والتاني اللي اسمه اسلام زفت الطين ده، واللهبل التاني اللي طالع معاه اللي اسمه محمد خازوق ده، والعبطة التانيين قلاضيش الزمالك. في كده في الدنيا؟ انا عمري ما شفت كده في الدنيا. هنا عندنا نفس الحكايه برضو، في ناس هنا وناس كده ليهم انتماءاتهم، بس لما يجي يتكلم ما تعرفش كلام الا اذا كنت بقى عارف ان ده ايوه لعب في النادي ده قبل كده. بس لما يجي يتكلم بيتكلم بموضوعيه، بيحلل بموضوعيه، بيتكلم بموضوعيه، مفيش الانتماءات القذره دي. ليه كده؟ ليه كده؟ ليه انحدرنا للبير العفنه دي؟ ليه؟ ربنا يجيب العواقب سليمه، وربنا ان شاء الله ينصر الاهلي على الناس دي كلها،
وانصرنا جميعا عليهم، ودايما خليكوا ورا النادي الأهلي، وبطلوا تتفرجوا على الزملكاوية اللي بيضحكوا عليكم. الواد اللي اسمه البهتيري ولا النهتيري ولا الزهتيري ده، والواد التاني اللي بيطلع قاعد في بانيو ويطلع في الميه، والتاني اللي يقول لك انا مش عارف ايه انا، والتاني اللي بيقول لك الصعيدي اللي يطلع يقول لك يا واد عمي. كل دول بيضحكوا عليكم. مفيش زملكاوي محايد في الدنيا. والدلاله ان لما بيكسبوا وعارفين انهم يكسبوا بالحرام، ما بيطلعش يقولوا انه كسب بالحرام، ما بيطلعش، ما بيقولهاش دي. زوحة وموحة وخوحة. وفي واحد بس هو أنا بحترمه عشان لسه فاضل برضه زملكاوي، مع إني أنا ما بحبوش بس بحترمه. والباقي كلهم بياكلوا بعقولكم حلاوة عشان تتفرجوا عليهم وتسمعوا شوف الزملكاوي أصله بيمدح في النادي الأهلي. طب ما هو كده أنت بتخليه بيعمل من مشاهداتك فلوس. ما هو بيعملوا كده. ما هو في الأول ما كانوش كده كلهم، في الأول ما كانوش كده، بس لما حسوا بقى وعرفوا ان المشاهدات بتيجي من جماهير النادي الأهلي زي في أي حتة تانية في الدنيا، قال لك لا لازم أقلب بقى عشان إيه؟ ما تشوف بقى. والاثنين الهبل اللي بيطلعوا كلهم انا بتفرج عليهم كلهم، انا ما بتفرجش عليهم دلوقتي خالص، بس انا خلاص يعني صحيت مره قلت ايه ده؟ معقوله؟ انتوا حرين. ربنا يسهل، ربنا يبقى ربنا يبقى مع النادي الاهلي. ربنا ما هو اصل ربنا ما يعني ربنا دايما مع النادي الاهلي. والزملكاويه بيقول لك لك الله يا زمن، لك الله منين؟ لك الله منين وانت مفتري وكذاب ومدلس؟ يبقى يجي ازاي معاك ربنا؟ ما هو كل اللي انت بتعمله ده بيطلع يجي على فشو النادي الاهلي هو اللي بينتصر، لان ربنا معاه، لان ربنا مع الحق، لان اسمه الحق. وانت باطل، واللي معاك باطل، واعلامك باطل، واللي وراك من الحكومة باطلين ومدلسين، والناس كلها عارفة بره مصر انت ايه والنادي الاهلي ايه. وسمعة مصر بقت في الحضيض منكم، وانتوا ولا هممكم. بتقولك مصر ومش مصر، واحنا بنحب مصر ولا مصر في الاول. يعني لما هي مصر في بالك الاول يا اخويا، بتعمل اللي انت بتعمله ده ليه؟ ولا وزير الزفت ده اللي ساكت على كل اللي بيحصل ده ساكت ليه؟ ساكت ليه؟ سبحان الله. ويجي واحد زي حسام الزفت ده يختار دونجا ومحمد شحاتة ويسيب هداف الدوري، ولا كأن الواد بيعمل حاجة في الملاعب. يا أخي اتق الله يا أخي. هو ربنا خد مخك لما خد شعرك؟ يعني خدهم الاثنين مع بعض. انت ايه؟ انت ايه؟ هو في ايه في دماغك دي؟ انت ايه؟ سبحان الله يا اخي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.